السلام عليكم. في الدرس غنشوفوا البروجيكت فايلز، يعني نشوفوا لا ستركتور ديال البروجي ديالنا ونهضروا على البروجي مناش كيتكون. دونك غنمشيو لفيزيوال ستوديو. كنا كرينا هذا البروجي ديالنا اللي وسط سولوشن نيم امبلوي مانجمنت. اول حاجه كنلقاو كونيكشن سيرفيسز. بيان سور دابا غنهضروا عليها بشكل اللي هو مختصر بطبيعه الحال، وفي كل فيديو ان شاء الله غنديطايي كل حاجه ونهضروا عليها. دونك الا مشينا للكونيكشن سيرفيسز غنلقاو بيان سور لابليكاسيون ديالنا يمكن ليها مع دي سيرفيس اخرين لايك مثلا لاكتيف دايركتوري سيرفيسز. يمكن لي ندير لها لوثنتيفيكيشن مع لازور او لا لاكتيف دايركتوري باغ اكزومبل مثلا اللي كان عندنا اليوزرز. دونك هاد لابارتي يمكن لي نكونيكتي لابليكاسيون ديالي مع دوتر سيرفيسز بيان سور اي بي اي ابليكيشن بروغرامين انترفيس. سا مارش بيان سور. ونقدر ناجوتي دي ديبوندونس او لا ديبندنسيز اللي هما الباكيجز ديالي اللي غنهضر عليهم بطبيعه الحال. وهنا بيان سور عندي ريفرنس مثلا ك اوبن اي بي اي يعني اوبن ابليكيشن بروغرامين انترفيس. بخلاصه هاد لابارتي هادي او هاد الويندو كونكتد سيرفيسز هنا كنكونيكتي لابليكاسيون ديالنا مع دي سيرفيس اخرين. هاد لابارتي اللي هي ديبندنسيز. بالنسبه لهاد لابارتي ديال ديبندنسيز هي لابارتي فين كيكونوا لي ديبوندونس ديالي او لا لي فريم وركس او لا الباكيج او باردون او لا الباكيجز ديالي، يعني اللايبراريز داكشي اللي كنخدم به بطبيعه الحال. مزيان. عندنا البروبرتي اللي هو عباره على واحد الفولدر كيكون فيه بطبيعه الحال وسط منه واحد الفايل. دونك لاحظتوا معايا هذا هو واحد الفولدر وسط منه واحد الفايل اللي هو launchsetting.json. دونك يمكن لي نتحكم فيهم اما بجيسون اما جرافيكمون بطبيعه الحال. نجي نحدد مثلا لاسامبلاي نيم ديالي يعني السميه ديال لاسامبلاي، او لا نحدد ديفولت نيم سبيس. بيان سور لايسبي.نت كور اوتبوت تايب ديالها هو كونسول ابليكيشن بطبيعه الحال. هادشي غنهضروا عليه في البروغرام دوت سي اس او لا في الانتري بوينت اللي هي المين ميثود. هنا بطبيعه الحال كتلقى التارجت فريم ورك اللي مختار ليا 3.1 اللي هي اخر فيرسيون. يمكن لك انك تامبورتي فيرسيون اخرى بطبيعه الحال. هنا ستارت اب بروجكت مازال بطبيعه الحال. هنا قلت له ستارت اب اللي هو بروغرام دونك باي ديفولت بطبيعه الحال يمكن لك انك تموديفيه. وهنا يمكن لك دير بروز على النافيغيشن او الايكون اللي هي ستاندار على لابليكيشن ديالك. يمكن لك تشوف البويلد ايفنتس الباكيجز اللي عندك بيان سور. مثلا من دير ديباغ فور اكزامبل مثلا تلقى البروفيل مثلا اللي غدير به ديباغ وتعرف اين انفيرونمون بطبيعه الحال. هادشي غنهضر عليه. وهنا تشوف باغ اكزومبل مثلا الريسورسز تشوف لي ريسورس اللي غتستعملتيهم مثلا كايميجز كفيديو اي انجي سويت استعملتيهم في البروجي ديالك. دونك اما تحكم في هادشي جرافيكمون او لا نتحكموا فيه بالجيسون فايل. دونك هذا واحد الفيشي اللي هو الفورما ديالو جيسون. دونك اتريبيوت او الكي والفاليو ديالو بطبيعه الحال. عندي لونش داش سيتينغ. دونك هذا عنده علاقه بالسيتينغ ديال البروجي ديالي. كاين اب سيتينغ. اب سيتينغ هو السيتينغ او لا كونفيغوراسيون ولا لي بارامتر ديال لابليكاسيون ديالي. سا مارش. دونك لابليكاسيون ديالي فور اكزامبل مثلا يمكن لي نحط هنا دي فاريابل اللي هما جلوبال ونستعملهم فور اكزامبل بحال كونيكشن سترينغ اللي غنليا مع الداتابيز او شي حاجه بحال هكا. دونك هذه هي الاب سيتينغ وهذا هو الدور ديالها وغنهضر عليه اون ديتاي. هنا عندي البروغرام دات سي شارب. البروغرام دات سي شارب هي عباره على واحد الكلاس اوكي اللي فيها المين ميثود اللي هي الانتري بوينت. حيت دابا لايسبي.نت كور في الاول كيكون كونسول ابليكيشن. عاد ملي كدير انفوك لهاد الميثود اللي سميتها كرييت هاس بيلدر عاد تتحول بيان سور للويب ابليكيشن. وعندي هنايا ستارت اب بيان سور دات سي اس اللي هي عباره على كلاس ونهضر على هادشي اون ديتاي. مزيان. دونك هذه كانت بحال ريزومي على هادشي بيان سور كامل او على البروجيكت فايلز ديالي. دونك اول حاجه مثلا الا بغيت نعرف البروجي ديالي في اللوكيشن ديالو كندير باتن للدروا وكندير اوبن فولدر ان فايل اكسبلورر. دونك ملي كنحلو بطبيعه الحال كيعطيني هنا البروجي ديالي. سا مارش. بالنسبه للتراديشنال اي اس بي دوت نت ملي كنا فور اكزامبل كان اجوتيو مثلا شي فيشي هنايا بطبيعه الحال خصني بيان سور نجي هنايا وندير ليه انلود باش يتشارجا او لا خصني نجي نقول ليه فور اكزامبل ليستي ليا لي بروجي اللي لي فولدر اللي ما امبورطيهمش اون نيفو ديال الدوسي ديالي وعاد كندير عليهم باتن دروا وكندير ليه انكلود ان بروجيكت. سا مارش. مي بيان سور فلاي سبي دوت نت كور بيان سور ما بقاش عندنا هذا المشكل بطبيعه الحال. دونك يمكن لي اجوتي فور اكزامبل واحد فيشي بوطون دروا نيو فايل. لاحظتوا معايا بالنو ها هو الفيشي تكست او نيو تكست دوكيمنت نسميه فور اكزامبل تيست. دونك لاحظوا معايا اوتوماتيكمون كيتحط هنايا فوالا كيدير لي اوتو امبورت.
مارش ديجا كيدير لي انكلود. الوغ شكون اللي كيتحكم لي هادشي هو الفايل سيستم كيتحكم لي في هادشي بطبيعه الحال. دونك لاحظتوا معايا الا مشيت هنا فور اكزامبل درت له ديليت فوالا غيتسوبريم ليا من البروجي ديالي مارش. دونك هذا كيدير هاد الخدمه هادي كيديرها الفايل سيستم اللي كاين عندك في لو سيستم ديكسبلوطاسيون ديالك. لا داعي انك دير انلود او لا انك دير امبورت الدوسي ديالك او الفايلز ديالك وسط البروجيكت ديالك. مزيان. ثاني حاجه الا مشينا باغ اكزامبل مثلا مشينا بغينا درنا بوطون دروا بغينا نعرفوا لا كونفيغ، درت بوطون دروا على هذا البروجي ديالي اولا دابل كليك غيطلع لي هذا الفيشي اللي هو الاكستنسيون ديالي سي اس بروج يعني سي شارب بروج. الا كان في بي غيكون في بي بروج. دونك حنا عندنا سي شارب بروج. دونك هذا هو واحد الفيشي بيان سور بليك سامل اللي هو بيان سور كيكون فيه سيتينغ ديال شنو هما الفريم الديبندنسيز او لا لايبراريز اللي مستعمل، شنو هما لي دوسي ديالي اي انسي دو سويت. دونك كلشي كيكون او نيفو ديال هذا الفايل هذا اللي ليكستنسيون ديالو .cs بروج والكتابه ديالو اللي عباره بالاكس ام ال بطبيعه الحال. دونك هنا كنجيو كنلقاو واحد لاباليز فيها بروجيكت اللي هو لو بروجي ديالي بيان سور هو عباره على واحد ويب ابليكيشن سوفتوير ديفلوبمنت كيت بالدوت نت مايكروسوفت مارش. وهنا كنلقاو واحد بروبرتي جروب وهاد البروبرتي جروب فيها تارجت فريم ورك وفيها لا فريم ورك ديالنا لا فيرسيون الفريم ورك ديالنا اللي هي نت كور اب 3.1. دونك هاد لا فاليو غادي كتسمى تي اف ام تارجت فريم ورك مونيكر. دونك كنهضر على هادشي بيان سور. دونك الا مشينا بيان سور للسلايد ديالنا غنلقاو بلي ان بالنسبه الى البروجي ديالنا الى كرييناه سي شارب غنلقاو دات سي اس بروج اولا دات في بي بروج. دونك بالنسبه للفيشي اللي درت ليه لود هنايا يمكن لك دير بوطون دروا ودير ايديت فوالا بوطون دروا على البروجي ديالك وتجي دير ايديت بروجيكت فايل مارش وغيعطيك الفيشي بطبيعه الحال اللي غدير عليه لا جيستيون اولا دير عليه دي مانيبيولاسيون مارش. دونك الا رجعنا لهنايا بالنسبه للسي شارب كنلقاو دوت سي اس بروج 1 ذا بروغرامين لانجويج يوزد يعني انا ça dépend على اين لونغاج دو بروغراماسيون كرييتي لو بروجي ديالك. الوغ قلنا ما نحتاجوش اننا نديرو انلود البروجيكت ديالنا باش نيديتيو لي بروجيكت فايل. دونك لا داعي لان الفايل سيستم كيدير هذه الخدمه. الوغ فايل all for the reference are no longer included in the project file. دونك لا داعي كيف ما قلنا بيان سور علاش لان الفايل سيستم كيديتيرميني الفايلز اند فولدرز وكيعطيهم واحد الريفرنس بيان سور وكيدير لهم اوتو امبورت لوسط البروجيكت فايلز ديالك بطبيعه الحال. دونك قلنا البروجيكت فايل كيكون على هذا الشكل بيان سور كيكون عندنا واحد بروبرتي جروب وكتخص منه واحد لاباليز اللي هي تارجت فريم ورك اللي كتحدد ديالها فريم ورك بيان سور اللي خدام بها اللي هي نت كور اب 3.1. بالنسبه لايس بي دوت نت كور البروجيكت فايل ديالي هضرنا على التارجت فريم ورك قلنا هذه كنسبيسيفيو ذا تارجت فريم ورك فور ذا ابليكيشن يعني لا فريم ورك اللي مستعملها انا باش كنخدم بها بطبيعه الحال. باش شنو كنسبيسيفيو تي اف ام اللي هي تارجت فريم ورك مونيكر اللي عندها النيم ديالها ولكن هذيك اللي كنكتبوا بطبيعه الحال حنايا وسط البروجي ديالنا اللي هي هذه بطبيعه الحال نت كور اب 3.1 هي جاست واحد الابريفيشنز. دونك الا بجينا لهنايا او واحد الابريفيشن لاحظتوا معايا بلي ان الدوت نت كور هي النت كور اب هذه هي الابريفيشن ديالها. الا كنت تخدم بالدوت نت فريم ورك غدير نت. اما الا بغيتي تعين شي فيرسيون فور اكزامبل بحال اللي خدامين هنا باش انا فيرسيون 3.1 دونك كنجي كنقول 3.0 اولا 3.1. بار كونتر في الدوت نت فريم ورك في التي اف ام او لا تارجت فريم ورك مونيكر كنجيو كنديروا النت وكنحددوا لا فيرسيون بطبيعه الحال الا بغيت نحدد لا فيرسيون الاخرى مثلا كندير نت 4.7.2 فور اكزامبل مارش مزيان. دونك بالنسبه عندنا واحد القضيه اللي سميتها باكيج ريفرنس اللي واحد لاباليز اللي كيكون فيها واحد الميتا داتا كدير ليا انكلوج واحد الباكيج نيم اللي هو عباره على واحد الديبندنسي. ملي كنهضروا على الديبندنسي كيف ما قلنا اللي هو الباكيجز او لا لايبراريز اللي كنستعمل. نعطيو اكزامبل بالنسبه في لايس بي دوت نت كور بيان سور الا بغيتي تانستالي واحد التولز فور اكزامبل بغينا نخدموا بالاو ار ام اللي هي لونتيتي فريم ورك باش نافيغيو اولا باش نديرو كومونيكاسيون مع الداتابيز خصنا نانستاليو بيان سور ديبندنسي اولا بطبيعه الحال اللي في اللايبراري ديال هاد لا تكنولوجي. دونك خصنا نمشيو بيان سور ندير بوطون دروا على البروجي ديالي ونمشي نقول ليه بغيت نمشي للنوغيتش باكيج مانجر اولا ماناج نوغيتش باكيج. دونك هنايا بيان سور غنمشي ندير لانستالاسيون ديالها بطبيعه الحال. دونك
الانستالاسيون فين تحط اولا اللايبراري فين كتحط في هذا لومبلاسمون اللي هو ديبندنسيز. فور اكزامبل هنا غنجيو نديرو واحد التيست. مثلا غندير لونتيتي فريمورك، مثلا لونتيتي فريمورك بوغ لو تيست باش نشوفوا فين يتحطوا بيان سور الديبوندونس ديالي. لاحظتوا معايا بلي هنايا تنختار لا فيرسيون بطبيعه الحال، وهذا الشيء غنشوفوه في كل بوحده. لاحظوا معايا كيقول لي الديبندنسيز هادو هما لي ديبوندونس اولا اللايبراريز اولا البيبليوتيك اللي غنخدم بهم بطبيعه الحال وبالفيرسيون ديالهم. دونك غندير واحد انستال. دونك ملي غندير انستال فين غدير ليا الانستالاسيون، غدير ليا على الفايل ديالي بطبيعه الحال، وغيدير ليه ريستورينغ فين في الفايل ديالي. دونك لاحظتوا معايا غنجي لهنايا الديبندنسي غنلقى تزادت ليا شنو مايكروسوفت دات اونتيتي فريمورك كور دات بيان سور كاين الاناليزر وبيان سور غنمشيو للباكيجز غنلقاو بلي انه اجوت ليا دوت نت او لا مايكروسوفت دات اونتيتي فريمورك كور 3.1.5 وحط لي اللايبراريز ديالي كاملين هنايا فين في الدوسي اللي هو ديبندنسيز داخل الدوت فولدر ديالي اللي هو باكيجز. هنايا الفريمورك بيان سور الفريمورك اللي خدام بها بطبيعه الحال. انايا الا مشينا للفايل ديالنا لاحظتوا معايا شنو غيزيد ليا امبورت لاش غياجوت ليا واحد الايتم جروب عباره على واحد الاليمنت او واحد لاباليز فيها ريفرنس او باكيج ريفرنس، وكتكون هنايا واحد الميتا باكيج اللي هو عباره على ديبندنسي. دونك الا لاحظتوا معايا بلي ان جا كتب ليا مايكروسوفت دات انتيتي فريمورك كور ما كتبش ليا 3.1.5. الوغ هاد لا فيرسيون هادي شكون اللي حددها؟ كيحددها الاس دي كي اللي هو سوفتوير ديفلوبمنت كيت بيان سور، لان لونتيتي فريمورك كتماشى مع بيان سور لا فيرسيون ديال دوت نت كور. دونك هادي كانت غير اونتر بارونتيز باش نعرفوا بلي ان ملي كان اجوتي شي لايبراري هنايا الا بغيت نخدم بها بطبيعه الحال خصني ندير لها امبورت بيان سور الفيجوال ستوديو او لا بيان سور فيجوال ستوديو كيدير لها اوتو امبورت فين في السي اس بروج كيذكر هنايا بطبيعه الحال باش تاخذ اون كونسيديراسيون وسط البروجيكت ديالك. دونك هنا كيجي كيدير باكيج ريفرنس كيدير انكلود بيان سور لاش الباكيج ديالي ها هو الباكيج اللي سميتو مايكروسوفت دات اونتيتي فريمورك كور اللي لا فيرسيون ديالو 3.1.5 سا مارش. دونك شي علاش دونك used علاش كنستعملوا هادي او لا باكيج ريفرنس كنستعملوها باش اننا نديرو bien sûr used to include a reference to the NuGet package that is installed for the app. دونك اي حاجه انستالت ابارتي من NuGet package manager كدير ليه include وسط الفايل ديالي اللي الاكستنسيون ديالو .cs proj باش نستعملوه وسط الابليكيشن ديالنا. دونك bien sûr هادي كتسمى الميتا باكيجز اللي هي مايكروسوفت دات لاي اس بي دوت نت كور دات اب. دونك هاد لا فالور هادي اللي كندير لها انكلود كتسمى الميتا باكيج. Donc, a meta package has no content of its own, it just contains a list of dependencies. يعني هي عبارة على list of dependencies, c'est-à-dire list of packages أو لا libraries. Donc إلا لاحظتوا معايا هي عبارة على library DLL Dynamic Link Library. ملي كنقولوا DLL يمكن لك انت الويمام تكريي بروجيكت ديالك ودير لي import عندك، ولكن تامبورتي غير دي ال ال اللي هو دايناميك لينك لايبراري اللي كيكونوا فيه ان انسومبل ديال لي كلاس ان انسومبل ديال لي شوز اللي تقدر تخدم بهم بطبيعه الحال وسط البروجيكت ديالك. Ça marche? Okay. Donc, when the version is not specified, an implicit version is specified by the SDK. Ça marche? Donc, SDK هو اللي كيحدد لك لا فيرسيون ديالي. Ça marche? مزيان. دونك هادشي اللي كاين في هاد الدرس بطبيعه الحال. دونك بالنسبه للانستالاسيون كيفاش غندير لانستالاسيون بيان سور هادشي كله غنتعلموه بيان سور. باش نديرو كونكلوزيون قلنا الديبندنسيز بطبيعه الحال هنا فين كتحطوا اللايبراريز ديالي. هنا الاناليزر غنهضروا على الاناليزرز شنو هما بيان سور هما جاست كل فريم ورك عندها واحد الاناليزر ديالو بطبيعه الحال. وهنا عندي الفريم باش خدام بطبيعه الحال. وعندي هنا الباكيجز اللي غنخدم بهم وسط البروجي اللي عباره على ميتا باكيجز اللي كيحطوا ليا كيدير لهم اوتو امبورت وسط سي اس بروج او الفايل بروجيكت ديالي بطبيعه الحال. Ça marche. دونك جو بونس هادشي اللي كاين في الدرس. في الدرس الجاي ان شاء الله غندخلوا للمين ميثود ان اس بي دوت نت كور. نتلاقاو في الدرس الجاي.